السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في هذه الحصه هذه غنتكلموا على ثلاث الحوايج، على فلوت والبادي والمارجين والبادين. الحصه اللي فاتت تكلمنا على سي اس اس بوردر ويد والدو بوردر دو ستيل بروبرتي. اليوم في هذه الحصه ان شاء الله نتكلموا على فلوت والمارجين والبادين هذا الدرس الثامن هذا. نمشيو ندوزو الديكودر او الايديتور. اول حاجه غادي نفتحوا واحد ديف، نديرو فيه ديف كلاس ليفت، نعطيو الاسم سميتو ليفت. يعني ليفت هذا كيتسمى يسار، يعني اي كلمه بغيتي تحطها في البوزيسيون كتحطها في اليسار. كنكتبو فلوت ليفت، من بعد ما كنكتبو فلوت ليفت كنسدو الديف ديالنا، كنمشيو عاوتاني نكتبو ديف نديرو كلاس، نعطيو الاسم مثلا الرايت يعني يمين. نكتبو فلوت الرايت ونسدو الديف ديالنا. من بعد ملي كنكتبو هاد جوج عناصر يعني فلوت ليفت وفلوت الرايت، غادي نمشيو دابا للسي اس اس وغادي نبداو بالاسم اللي عطينا في الديف الاولى، يعني في العنصر الاول كلاس يعني ليفت. نديرو بوين، كنبداو بوين ونعطيو الاسم لداك اللي سميناه في الديف يعني في داك العنصر. غنكتبو ليفت ونفتحو واحد طاغ وغنعطيوه مثلا فلوت ليفت، يعني داك العنصر غادي يجي يعني يسار. فلوت ليفت. نمشيو عاوتاني العنصر الاخر اللي هو الرايت، نديرو بوين الرايت ونفتحو الطاغ ديالنا. من بعد نكتبو فلاوت نديرو دو بوين ونديرو الرايت، ومنساوش نديرو الفيرغيل، حيت اي حاجه اي كود يعني ما كتبتيش ما كيطلعش لك في المتصفح. نمشيو نشوفو دابا يعني في المتصفح مادام كتبنا هاد العناصر هما هادو تيست ويد كروم، هما هاد جوج عناصر. انا كتبتهم من الحجم الصغير، مبغيتش نعطيهم حجم كبير، يعني كاين واحد الاسم في اليمين واحد الاسم الاخر في اليسار على هاد الشكل، فلوت ليفت وفلوت الرايت، يعني على هاد الشكل. نمشيو دابا نشوفو الدرس الموالي او العنصر الموالي هو مارجن. غندير واحد بي ار يعني باش نرجعو السطر. من بعد غادي نفتحو واحد نديرو بي ار، بعدا نديرو واحد ديف عفوا نكتبو واحد ديف، نديرو واحد العنصر ديف نكتبو مثلا these element has a margin of مثلا نعطيوها 70 بيكسل ونسدو الديف ديالنا. كنا باغي نديرو نرجعو السطر بالبي ار ساعة
ما درناش لما ديف راه فيه نفس الشيء، راه هو عنصر، يعني ما كاينش شي حاجه اللي يدخل منها من غير ديف يعني بحال قلتي قسم، يعني كتدور عليه شي حاجه وكتدخل فيه شي حاجه في هذاك العنصر. من بعد ما كتبنا هذا العنصر هذا، نزيدو هنا نقربو شويه، نمشيو ندوزو للسي اس اس. بغيت نجيب هادو هنا بعدا شويه. من بعد ما كتبنا هاد العناصر او هاد العنصر هذا، سدينا الطاق ديالو، غادي نمشيو دابا للسي اس اس وغادي نديرو نكتبو ديف مثلا، نفتحو الطاق نديرو ليها نعطيوه مارجن دو بوان، نعطيوه 70 بيكسل الفيرغول. نرجعو لتحت نكتبو مثلا بوردر دو بوان، نديرو 1 بيكسل سوليد فيرغول، ونعطيو شي كولور مثلا، نعطيو مثلا دياز 4 سي اف سي ا اف 5 او 0 واقيلا 0 فيرغول. من بعد ما تبنى هذا نشوفو المتصفح، يعني عطانا هذا العنصر فوق من داك العنصر اللي فات. دونك يعني هاد ديف هذا يعني خصنا نسميوه، نعطيوه الاسم باش ما يتخلطش لنا مع داك الاول. غنمشيو ل HTML نعطيو هاد العنصر هذا واحد الاسم، مثلا نعطيو مثلا نديرو ديف، نديرو مثلا نعطيو كلاس نديرو ليه مثلا فيرست، ونحيدو هاد الديف هادي، نديرو بوان نكتبو فيرست. ها هو هاد العنصر هذا، ولكن مع ذلك جا تحت منو، يعني نمشيو غادي نقادوه، غادي نزلو هنا ونعطيوه بي ار باش نرجعو السطر ما يدخلش معاه في نفس الاتجاه. شوفوا المتصفح، فوالا جانا على هذا الشكل هذا. نحيدو هاد الكولور معطاناش، نديرو مثلا هاد الكولور هذا تا هو نفس الشيء معطاناش، نمشيو نديرو شي كولور اخر، مثلا نديرو ليه مثلا احمر ريد، نديرو فيرغول، دونك معطاش يعني نديرو دو بوان
يعني على هذا الشكل. نكتبو مثلا كولور باش يلا يعطينا كولور دو بوين ريد. فوالا عطانا هذا الشكل هذا باش يبان. هذا العنصر هذا عطيناه واحد اللون، وعطيناه حتى البوزيسيون ديالو وديك الكلمه فين غتكون. نمشيو HTML نكتبو واحد نديرو BR بعدا باش نرجعو السطر، ونجيو نديرو واحد العنوان H2 نكتبو دو مارجن شورت هاند، مارجن شورت هاند بروبرتي. فوالا نعطيو موان فور يعني موان 4. يعني كتبنا واحد العنوان هنايا، عنوان بالاش 2 باش غادي نمشيو نشوفو واحد العنصر اخر ديال الديف او ديال مارجن، ونشوفو كيفاش غادي يعطينا داك الشكل اللي باغيين حنايا العبار ديالو والبوزيسيون ديالو. نسدو هاد من بعد ما سدينا هادو، نجيو نفتحو واحد ديف ونكتبو مثلا ديف element has a top margin of 29 بيكسل right margin ارجعو سطر margin of 53 بيكسل حتى هي bottom margin، يعني كتعتمد على العلو والارتفاع. bottom margin of 79 بيكسل and left. 79 بيكسل and left margin of 100 بيكسل. من بعد ما كملنا هكذا نسدو الديف ديالنا. من بعد ما نسدو الديف نمشيو دابا عند العنصر دابا كامل كتبناه، يعني عنصر داخل الديف. نمشيو دابا للسي اس اس. السي اس اس غادي نكتبو نرجعو ل HTML نعطيو واحد الاسم مثلا، نديرو ديف نديرو كلاس، نعطيه اسم معين
نديرو مثلا السكند، شوف السي اس اس، نديرو نقطة نكتبو ضربتيه. خاص فين تضرب ديرها. انت ماشي وكان خصك طيح مع لقيت ديال الشمس، تضرب دير. حتى الشمس كيكون كنحطو هنا بوعميرة كيحيوهم فوق، الله يتا ما بقى يجي عندك. ونديرو بوردر دو بوان، نعطيو واحد بيكسيل سوليد، مثلا نديرو جرين ولا بلاك، نديرو جرين، نسدو الطاق ونرجعو نكتبو مثلا مارجن، نعطيو 25 بيكسل، 50 بيكسل، 75 بيكسل. مارجن نديرو نعطيو 25 بيكسل، نزيدو سباس نديرو 50 بيكسل، نديرو 75 بيكسل. نديرو 100 بيكسل، ونسدو الطاق ديالنا، نسدو فيرغي، نديرو فيرغول، نجيو لتحت نكتبو باك جراوند كولور، نعطيو شي لون مثلا لايت بلو ولا الريد، لايت بلو، ونسدو. نديرو الفيرغول، نقادو هادشي بعدا، نسيناو هنا نديرو فيرغول هنا، نحطو هنا، شوفو المتصفح، فوالا عطينا على هاد الشكل هذا، درنا واحد العنوان ودرنا واحد العنصر داخل الديف وعطيناه اللون مثلا ازرق، عطيناه لايت بلو، عطيناه لايت بلو. نجيو هنايا نقادو هذا ونديرو ليسباس، نجيو هنا نشوفو دابا المتصفح، عطانا على هاد الشكل هذا، نشوفو التيست والكروم، عطانا على هاد الشكل. نرجعو الكودر ديالنا، نمشيو ل HTML، نجيو نكتبو هنا، نديرو مثلا نديرو نديرو واحد العنوان نكتبو usine individuel، individuel individuel، بعدين propriété،
نمحيو حنا كاع هادشي كامل. نديرو جوج بي ار مثلا، بلا ما نكتبو نديرو هاد سيليكسيوني لهادو، نديرو كوبي كولي، يعني بلا ما نكتبو نظرا للوقت. نجيو نديرو كوبي كولي، مثلا نعاودو نشدوهم حطينا هنا، درنا بي ار باش ينزل للسطر. نحيو هداك العنوان ديال الديف، نعطيو تا هو شي اسم، مثلا نعطيو تريد. نمشيو ل CSS، نكتبو تري، نكتبو بوردر، نعطيو واحد بيكسل سوليد بلو سوليد بلاك. نجيو باك جراوند كولور ونعطيو باك جراوند كولور، نعطيو مثلا جراي. نجيو هنا في البادينغ ليفت، نعطيو 80 بيكسل. ونجيو هنا عاوتاني نفس الشيء، نعطيو هنايا بادينغ بوطون، بادينغ بوطون نعطيو 50 بيكسل، نديرو فيرغيل. رونها لك يا الله. نجيو عاوتاني نديرو هنا بادينغ رونا الكلب كلها مرونة. يلا نظيمة هاي التفاحة هناك. فيرغيل، مثلا بادينغ رايت نعطيوها 30 بيكسل، نديرو فيرغول ونهبطو لتحت. نجيو هنا نفس الشيء، نديرو بادينغ اخرى عاوتاني، نديرو بادينغ توب، نديرو فيرغول ب6 او اسباس، لا فيرغول ماشي فيرغول، تيريت ب6. نديرو بادينغ توب نعطيوها 50 بيكسل. يعني هاد العناصر هادو اللي كنكتبهم ماشي مشكل الا شونجيتيهم ولا فين ما حطيتيهم مثلا، غير ان هاديك العناصر كتعطي كل حاجه بوحدها. شوفوا المتصفح ما عطاناش، يعني عندنا شي ايرور، خصنا نرجعو نشوفو HTML ولا CSS. نحيدو هذا، نشوفو نفيريفيو هنا في HTML وفي CSS، يعني باقي المشكل. نشوفو ربما كونش نسينا شي حاجة. دونك هنا فيرغول كاينة، نجي نحزو هادي شوية هنا. يعني اي حاجة انفو كتغلط كيوقع لك شي مشكل. ابسط حاجة كود، يعني طاق اي حاجة. نشوفو CSS،
المتصفح، يعني مازال الايرور، عندنا شي ايرور، يعني نرجعو هنا نفيريفو مزيان. شوف سي اس اس، فوالا نشوف هنا فيرغيل، نمشيو نشوفو يعني مازال عندنا ايرور، مازال نشوفو هنا، نشوف ال HTML هو لقيت دابا الايرور يعني في الكلاس، يعني هذاك الاسم ديال تري دو هنا كاينه وحده، يعني شي بغيت نقول لكم، يعني خص يكون فين ساكن انت؟ داكشي اللي كاين في HTML خص يكون في CSS، داك الاسم في الكلاس. يعني ها هو خرج لينا بحال هكا داك العنصر، يعني في البادينغ عطيناه على هذا الشكل هذا. تشوفوا المتصفح هو كروم، فوالا هادشي اللي خرج لينا. درنا هنا اليمنت عطينا بالاحمر وعطينا واحد البوزيسيون، ودرنا واحد العنوان هنا دو مارجن شورت هاند، ودرنا عاوتاني هاد الديف تا هو هاد الشكل هذا، ودرنا هادشي اللي عندنا في هاد الحصه هادي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم.